جبتك قدامي parce que انت هو ال plus jeune تاع ال plateau، donc نكبروا بك. لا، plus jeune garçon. صاحبي، بغيت تدابزولي vraiment، لقيت روحي في la crèche هنايا. Doucement، احكي لي صاحبي شوية على الشعور تاعك، احكي لي على المحتوى اللي مولف تخدمه، احكي لنا شوية على روحك، présenter روحك صاحبي. هاي الكاميرا قدامك، نوقف هكا بصح راسي ما يوليش يبان، خصني نوقف معك صح. عزيزي المشاهد، هو راه قاعد وانا واقف. Oui, plaisir. يا روح احكي. Bon, c'est Raouf Belkasmi, youtubeur, créateur de contenu, on va dire. Je fais tout. Et je suis le plus jeune هنا, après Norhan. Voilà, هذه واش نزيد لكم هذه. صحيح، هذا مكان. Déjà, il est plus معروف que toi, Nabil, tu lui dis. على بالك، معليش معليش، il est plus معروف que moi، بصح قناة الهداف plus معروف que moi عند les jeunes، ماشي plus معروف que moi عند الكبار. معليش، وبالك ماذا بينا احنا، ماذا بينا، معليش، انا راني قاعد قدامك. الناس اللي تعرفوه لعب لعب. الناس اللي تعرفوه تبعوني وتعرفوا عليا كيما تعرفوه. هاني ça va هكا سعداتك، c'est bon. هيا المهم ولدي، زير روحك زير روحك مليح وفرحني. صاي، هيا روح تربح، هيا شي قال.